يا سلام. هي مثل ما وعدتكم نزلتكم على الحديقة. هلا تعالوا نشوف وين نلعب. انزلوا لشوف، روحوا. Wow، في زحليطات ومراجيح، في ولاد عم تلعب. وهون في كمان ملعب كرة قدم وملعب كرة سلة. Wow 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 wow. في فريال نزلت من الزحليطة وحازم وحمزة عم ننزل على الدرج. طبعا هيك كله عم يربي كلاب، انا ما بحب الكلاب، ما بحب الكلاب، ما بحب ولا الكلاب بنوب انا. يلا يلا العبوا لشوف الزحليطات والمراجيح. Wow، هاي فوفو دغري استولت على، بس انتبهوا من المرجوحة اللي وراكم. اطلع الزحلط حمزة. Wow، هاي فوفو تلعب بالمرجوحة، وهي حمزة راح الزحليطة. يا سلام. ركاب انت حمزة اذا بدك بالزحليطة بالمرجوحة، بيهزك حازم. انا ركب حازم وجر انت فريال وحمزة، فريال وحازم. إيه، اخذوها الاولاد، ما عاد في قرنة يلعبوا عليها. لعبوا اللي بجا عيسى. تعال نشوف شو عم يلعبوا اللي بجا عيسى. هاي فريال مبسوطة كثير وحاملة فريزة بإيدها. ورجينا فريزة. هي لعبتها الصغيرة اسمها فريزة، بتحبها كثير هي للفريزة. تعال نشوف حمزة وحازم. حمزة وحازم بيلعبوا اللي بجا عيسى. لا ما بيصير، يلا نزلوا العبوا لشوف. Wow. يا سلام. يلا اليوم بدنا نقضيها بالحديقة، يقضوها لعب وعتوا. ديري بالك لولو. فوفو فوفو تعي تعي لعندي. فوفو حطت فريزة إيه حطت فريزة بالمرجوحة، تعي نشوفها. إيه شو عم تساوي؟ عم تمرجح فريزة. عم تمرجح فريزة؟ هي فريزة صديقتها العزيزة للولو. يا سلام يا سلام، صديقتها العزيزة لفوفو. العبوا إذا بدكم بالمراجيح انتو. انتبهي تضربي حالك بس بابا. حمزة وحازم هلا بدهم شو يلعبوا بالمراجيح. هسكو نشوف بعرف هزهم يا حزركو ولا صعب علي انا وحامل الكاميرا. تعال نشوف. هزينا حمزة وهلا بدنا نهز حازم. فوفو هلا طلعت على الزحليطة. ورجيني فوفو شلون سحلبت انت وفليزه. شو مبسوطين؟ بابا انت اللي تقعد معنا بالالعاب. انا بدي العب معكم؟ ايه. يلا الفيديو الجاي، هي وعد للمتابعين، بدي اطلع معكم بالفيديو، بصير صور معكم الفيديو اعتبارا من الفيديو الجاي. لان الجمهور ما عم يشوف. هلا اعتبارا من الفيديو الجاي بصور معكم. اذا بدكم بابا يصور معنا اكتبوا بالتعليقات، وصلوا الفيديو 1000 مشترك و10000 لايك. الله الطفلة حشيشات، الطفلة بالحشيشات. وين فريال شفتها؟ ما بعرف، كانت على المرجوحة. وين بدها تكون؟ قوم شو روحوا شوفوها هنيك قدام المراجيح. تعال نشوفها بركي على الزحليطة. بابا انا طالع شوفها اذا هي فوق. اطلع شوفها. لقيتها شي حمزة؟ لا. وين راحت؟ ما في حدا بعرف. وين راحت؟ ما بنعرف. تعال نشوفها هني. اطلع دور فوق، وانت تعال دور هني. شو صار معكم؟ وين راح؟ تعالوا انزلوا دوروا هون تحت شوفوها. وين راح؟ ايه فريزة، وين فريال؟ وين راح؟ ما بنعرف. انا كنت بقول حدا خطفها. هلا هلا، وين بدها تروح؟ ما بنعرف. تعالوا تعالوا طلعوا امشوا، خلينا نمشي بهالطريق نشوف، امشوا. لك وين بدها تروح؟ اسألوا فريزة بتعرف وينها؟ شو قالت لكم؟ شوف اسألوها وين بدها تدلكم؟ امشوا لقدام لنشوف، روحوا. وين بدها تروح؟ هلا هلا بتشوف عقابها بالبيت، عقابها بالبيت لانه تركتكم وراحت لحالها. لك شو وين بدها تروح؟ اسألوها. يا فريزة لوين نروح؟ ايه بعرف وينها. بابا قرب هذيك الجهة. روحوا لنشوف، روحوا. شوفوها بهذا الطريق، بركي ورا الشجرة. شوفوها. ييك ليكك، وين كنتي؟ وين كنتي؟ هلا إلك عقوبة بالبيت، ما بصير تتركي اخواتك وتمشي. يلا تعال حمزة نمسكها، امسكها. هاتوها لنعاقبها، هاتوها. قلت لكم شوفوها بهذا الطريق، بركي راحت قفا الشجرة. هي عم تهرب منهم، طلعت على الزحليطة. طلعت على الزحليطة. هاتوها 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 هاتوها. بس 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 بس، تعي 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 تعي. فريزة شطورة هاي. لو فريزة ما وقعت هيك كنا ما لقيناها. بصير الواحد يمشي ويترك اخواته ويترك ابوه؟ بدنا نعمل لها عقاب بالبيت. ما بيصير. وهيك بكون قضينا اليوم بالحديقة، وفوفو عملت فينا المقلب الحلو. إذا عجبكم المقلب.